باش يقدم اعانات للعباد، فهمت؟ جينا قيدنا هوني بطاقة انخراط في الحزب، وعلى اساس كونهم باش يعاونوا القليل والزوالي، وعلى اساس كونه نجيب الشابي اللي هو رئيس الحزب نتاعهم هو اللي باش يعاون العباد، وقال نحب ننظر وضعية العباد ونشوفوا. هي عندي وهبطها حتى على الانترنت. هو جاوب قال لا لا، الحزب ما يعطيش. هو قال لنا باش يعطينا الحزب الديمقراطي فقط، ما قالناش باش يلمنا جمعيات. لا، جمعيات ما عندنا حتى علاقة بها، ما نعرفوش نحن جمعيات. اما هو هبط على الفيسبوك وتفرجنا فيها، العباد الكل تفرجت فيها، وعندنا انترنت هنا، الكل تفرجت فيها، اللي هو قال، جاوب قال لي مش باش نعطيكم انا، اما باش نشوف نظري، نحاول نعاون العباد ونشوف ال catégories نتاع العباد. وانا من مهام الحزب نتاعي اللي كوني نفرق الاموال ما بين الاغنياء والفقراء. وينها؟ لا عطانا، تمنيك علينا، ومن بعد ولات جمعيات، ونحن نحبوا على تعطينا او تتلموا جمعيه، ومن بعد هاو l'école باش نفرقوا فيه، نحبوا على رخصه، اعطيو رخصه ل l'école. واستنى من 3 ايام قبل رمضان، ولينا 10 ايام في رمضان مسيبين ديارنا، ظروفنا تعبه، كل واحد معمل على كل واحد الوعد نتاعهم معمل باش يقضي به قضيه، ما عمل حتى شيء، وقاعد يتمنكوا علينا. كل دقيقة نجيو يقولوا لنا بعد 9، بعد كذا، الادارة العامه. انا طلبناكم وطلبونا اكثر من مره، طلبوا كل واحد على تليفونه، قالوا لهم باش تجي طلبتوا اعانه، نمشيو للباب منارة باش ياخذوا. ما نعرفش وين هالاعانه. قاعدين مسيبين ديارنا، مسيبين اولادنا. ما نتصورش واحد ما عندوش فلوس، عنده فلوس ولا لابس عليه جاي يطلب. لا فماش. يعني كلها ظروفنا. اللي تعرفيها لازم كلنا.